les ondes lumineuses. Donc la première question, est-ce que la lumière est une onde? يعني واش عندها les caractéristiques ديال les ondes. Ça veut dire quoi عندها les caractéristiques ديال les ondes؟ يعني واش كتصرف كيف الموجات. دونك كنعرفوا دابخي الدرس الفايت ان فوالا بالنسبه لي زوند ميكانيك دون فاسون جينيرال سوبي لا ديفراكسيون، ولو ميليو فاش كينتشروا فيه عنده يقدر يكون عنده واحد الكاركتير اللي هو ديسبيرسيف. دابا نشوفوا واش حتى لا لوميير كتوقع على لا ديفراكسيون. يعني شنو غادي نديرو؟ تو سامبلومون غادي ناخذوا واحد لا سورس لازر، سورس مونوكروماتيك. غادي نشوفوا من بعد شنو هي لا ديفينيسيون ديال لا سورس مونوكروماتيك. سورس دو لازر غتعطينا واحد لا لوميير مونوكروماتيك، وغادي نديرو قدامها واحد الفونت، او لا بليتو نديرو قدامها واحد لوبستاكل فيه واحد لوفيرتور. دونك هاد لوبستاكل هذا غنديرو فيه واحد لوفيرتور اولا واحد لا فونت اوفيرتور ريغلابل، يعني يمكننا نتحكموا فيها. ونديروها بشكل اللي هو افقي. فوالا واحد الشاشه هنايا، إذا ندير واحد الشاشه على بعد واحد المسافه دي. إذا هاد التجربه راه درناها نديرو على مستوى الليسي. إذا كنلاحظوا أن الانتشار المستقيم ديال الضوء ما كيبقاش الضوء ينتشر مستقيم بشكل مستقيمي، وكيبانوا عندنا عوض ذلك مجموعة بقع انسومبل دي تاش. كيبانوا عندنا دي تاش سيركولير. دونك كتبان عندنا واحد لاطاش سيركولير سونترال، من بعد كتبان عندنا دي فرونج بريون اي دي فرونج سومبر. هنا كيكون عندنا سكسيسيون ديال دي فرونج بريون اي دي فرونج سومبر ainsi de suite. دونك هذا هو الفينومين دو ديفراكسيون. يعني كنلاحظوا ان الضوء وصل لواحد البلايص اللي ما كانش غادي يوصل لهم وفق الانتشار المستقيم للضوء. يعني وصل لهاد البلاصه وهاد وصل لهاد البلاصه، يعني راه بدل لا ديريكسيون دو بروباغاسيون ديالو. فوالا دونك هاد الديستونس هادي اللي كاينه لا لارجور ديال لا فونت سونترال كنسميوها هي ال. فوالا لا ديستونس اللي كاينه من هنا حتى لهنا كتسمى لا ديستونس دي، اللي كاينه من لا فونت حتى ليكرون سي لا ديستونس دي. وهاد الزاويه اللي عندنا هنا كتسمى الزاويه تيتا. دونك هذا لازر، وهذه سي اون فونت، وهذه ايكرون. فوالا دونك كنلاحظوا ان مبقاش عندنا محقق le principe de propagation rectiligne de la lumière. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que la lumière a changé la direction de propagation. Donc, vu que la lumière a la diffraction, donc la lumière est une onde. La lumière est une onde. C'est un phénomène de diffraction. Phénomène qui est un phénomène de diffraction de la lumière. De diffraction. Voilà. Donc, il a donné l'analogie avec les ondes mécaniques. On considère que la lumière est une onde.
d'où la lumière est une onde. Donc la question تطرح هنايا: pourquoi la lumière est une onde? Car il subit la diffraction. أو لا كيقول لك شنو سميت هاد التجربة اللي كاينة. Donner le nom de cette expérience, c'est l'expérience de diffraction. Quelles caractéristiques peut-on conclure à propos de la lumière? La lumière est une onde. Pourquoi? Car il subit la diffraction. ولكن attention, ce n'est pas une onde mécanique. C'est une onde électromagnétique. électromagnétique. يعني هي نتيجة ديال التراكب ديال جوج ديال المجالات، واحد كهربائي وواحد مغناطيسي. Donc la lumière est une onde électromagnétique. علاش؟ لحقاش car elle se peut propager dans le vide، يعني يمكن ليها تنتشر في لو فيد. واحد بتيت غومارك واحده اخرى، هو الا كانت عندنا هاد لا فونت هادي ريكتانغولير كانت واقفه، كانت فيرتيكال، هذا حتى هو كيتقلب، يعني كيمشيو بهاد الطريقه هادي. الا كان عندك الشق افقي، الدائره كتكون، اولا الا كان الشق راسي كتكون الدائره افقيه. الا هذا عاوتاني قلبناه وقفناه بحال كما كاين عندنا في هذا الشكل، هادوك لي فونت اولا دوك لي فرانج بريون اي سومبر كيكونوا دائما متعامدين، دائما عندك التعاون. لحقاش كاين بعض المرات كيجي كيرسم لك هو هاد لابارتي هادي حتى لهنا، وكيقول لك نقل ليكرون الورقه ديالك ورسم لنا فيها الفينومين. اشنو غادي نشوفوا دي طاش، وي، ولكن اتونسيون، راه ماشي ترسم دي طاش هكا دائما، لا، راه يقدروا يكونوا بهذا الشكل هذا على حساب هاد لوفيرتور اللي عندك. الا كانت عندك لوفيرتور افقيه، هادو كيكونوا راسيه، وإلا كانت عندك لوفيرتور راسيه هادو كيكونوا افقيه. دونك بالنسبه للاطوال المرجعيه شنو كيقولوا لنا على مستوى الموجات الضوئيه؟ دونك اول حاجه خصنا نعرفوها هي la connaissance de la nature ondulatoire de la lumière à partir de phénomène de diffraction. Plutôt le phénomène de diffraction. À partir de phénomène de diffraction نقدروا نستنتجوا ان الضوء عنده واحد لا ناتور اونديلاتوار. خصك تكون عارف التاثير لانفلونس ديال الديمونسيون ديال يعني البعد، الفسحه ديك شحال القيمه ديالها، ولا ديستانس دي على الفينومين دو ديفراكسيون. دونك بالنسبه للتاثير ديال قداش ما صغرنا في الفسحه قداش ما كتكون عندنا الفينومين بلو كلير، يعني ان كيكون بلو غرون. قداش ما صغرنا في قداش ما كبار وقداش ما بعدنا في دي قداش ما كبار يعني كاينه عندنا بروبورسيوناليتي ديريكت entre L et D، وكاينه بروبورسيوناليتي انفيرس entre L et A. كاين تناسب مباشر بين D و L، يعني قداش ما تزاد عندك D كيتزاد عندك L، وكاين تناسب عكسي بين A و L، قداش ما تزاد عندك A قداش ما تصغر L، حتى ما كتبقاش تبان الفينومين، كتصغر L كتصغر حتى كتولي عندك نقطه وحده، يعني كيبقاش عندك الفينومين B. هذا بالنسبه للحاجه الثانيه اللي خصك تكون عارفها. لا كونديسيون ما كايناش، لا كونديسيون يعني الشرط ديال الحدوث ديال الدائره ما كاينش، يعني الشرط ديال حدوث الدائره ما كاينش عندنا بالنسبه للتوجيهات. سينون راه كناخذوا الشرط ديال 100 لامدا مع 10 لامدا. La différence entre l'onde mécanique et l'électromagnétique. L'onde mécanique nécessite un milieu matériel pour se propager. الموجة الميكانيكية تستلزم ضرورة وجود وسط مادي لكي تنتشر. يعني أن إذا كان عندك الوسط ماشي مادي، اش كنقصدوا بالوسط ماشي مادي؟ يعني إذا كان عندك الفراغ، الموجات الميكانيكية لا تنتشر في الفراغ. مثال لموجة ميكانيكية مثلا الصوت.
الصوت هو عبارة عن موجة ميكانيكية. Le son est une onde mécanique et non pas une onde électromagnétique. Pourquoi? Parce que le son ne peut pas se propager dans le vide. لا يمكن للصوت أن ينتشر في الفراغ. يستلزمه وسط مادي لكي ينتشر. بما أن يستلزمه وسط مادي لكي ينتشر فهو عبارة عن موجة ميكانيكية وليس موجة كهرومغناطيسية. Ça veut dire quoi une onde électromagnétique? Onde électromagnétique, c'est une onde qui peut se propager dans le vide. هي عبارة عن موجة تنتشر في الفراغ أو لا يمكنها الانتشار في الفراغ. إذا الاختلاف الجوهري بيناتهم هو أن الموجات الميكانيكية ما كتنتشرش في الفراغ والموجات الكهرومغناطيسية تنتشر في الفراغ. هذا هو الاختلاف اللي كاين بيناتهم. مزيان. دونك بما ان لا لوميير سي اون اوند راه عندها لي كاركتيرستيك ديال لي زوند، يعني عندها لا لونغور دوند ديالها، لا لونغور دوند اللي هي لامدا. وهاد لا لونغور دوند dépend du milieu de propagation. بحال لي زوند ميكانيك dépend du milieu. متفقين؟ dans le vide on la note lambda 0 كرمزوا لها بلامدا 0. dans le vide يعني le vide بما انه واحد الميليو اللي هو très spécial. C'est un milieu immatériel très spécial. كرمزوا لا longueur d'onde في وسط منه بلامدا 0. La longueur d'onde نزيدوها. La longueur d'onde de spectre visible dans le vide. De spectre visible dans le vide est 400 nanomètres. La lambda 0 400 nanomètres 800 nanomètres. Le vide. هذا la longueur d'onde ديال le spectre visible dans le vide. Ça veut dire quoi? يعني طيف المجال المرئي، يعني الالوان اللي كنشوفوها حنا، هادشي كامل كاع اللي كنشوفوه حنايا، هاد الموجات الكهرومغناطيسيه اللي كنشوفوها بالعين المجرده هي عباره عن موجات كهرومغناطيسيه طول ديال الموجه ديالها لا لونغور دوند ديالها محصوره ب 400 نانومتر و 800 نانومتر. المجال المسدود هذا هو لو روج وهذا هو فيولي. يعني au-delà de 800 nanomètres on trouve l'infrarouge. au-delà يعني عاوتاني قل من 400 نانومتر كنلقاو l'ultra violet. في الانترفال اللي قل من 400 نانومتر كنلقاو l'ultra violet، وفي الانترفال اللي فوق من 800 نانومتر كنلقاو l'infrarouge. هذا المجال خصك تكون عارف شكون هو المجال ديال لي لونغور دوند متفقين ديال لو سبيكتر فيزيبل. Deuxième caractéristique هي la vitesse de propagation. Donc pour la vitesse de propagation كنرمزوا لها V ولا كتسمى la célérité. نفس les caractéristiques ديال les ondes mécaniques périodiques. La vitesse de propagation ou كذلك célérité كنرمزوا لها V. حتى هي dépend du milieu كتعلق بالوسط. Elle dépend du milieu de propagation. Très bien. Dans le vide كذلك بما أنها كتعلق في الوسط، إلا كنا في le vide dans
le vide كنرمزوا لها C. كنرمزوا la vitesse de propagation C. يعني C هي la vitesse de propagation des ondes électromagnétiques dans le vide. V est la vitesse de propagation des ondes électromagnétiques dans un milieu autre que le vide. Lambda 0, la longueur d'onde de l'onde électromagnétique dans le vide. Et lambda, c'est la longueur d'onde dans un autre milieu. وهذا الميليو هذا خصو يكون ترونسبارون. خصو يكون ترونسبارون. ماتيريال ولا ايماتيريال ما كاينش مشكل. ولكن الشرط الآخر هو خصو يكون ترونسبارون. خصو يكون ترونسبارون. Ça veut dire quoi ترونسبارون؟ خصو يكون شفاف. بحال الزجاج، بحال الماء، بحال البليكسيغلاس الى غير ذلك. دونك خصو يكونوا اوساط شفافه. خص تكون اوساط شفافه باش تسمح بمرور الضوء. مزيان. دونك هذا بالنسبه لي كاركتيرستيك. لا غولاسيون بيناتهم كاين عندنا كذلك لا فريكونس. ها troisième caractéristique هي لا فريكونس. دونك هنا كنرمزوا لها بنو. لا بليبار دي كا لا فريكونس كنرمزوا لها بنو. الحرف الروماني هي نو. Très bien. Donc هاد نو هذا ne dépend pas du milieu. Ne dépend pas de milieu. ما كيتعلقش بالوسط. Ne dépend pas de milieu de propagation. Elle dépend seulement كيتعلق فقط بلا سورس. يعني كل موجة كتميز بواحد لا فريكونس ديالها محددة ما غاديش تغير واخا يتغير الوسط. يعني مثلا اللون الأحمر عنده واحد لا فريكونس تيل تيل. عنده اون فريكونس تيل تيل. إلا داز داك اللون الأحمر في الماء ولا داز في الهواء ولا داز في الفراغ ولا داز في الزجاج إلى غير ذلك كتبقى عنده توجور لا ميم فريكونس. ولكن شكون هو اللي كيتبدل؟ كتبدل لا سيليريتي، كتبدل السرعة وكتبدل لا لونغور دوند. هادو بجوج كيتبدلوا ولكن لا فريكونس غيست كونستانت. La fréquence reste constante, ne varie pas, ne dépend pas du milieu de propagation. Très bien. Donc العلاقة اللي كتجمع هذا الشيء هي C est égal, d'une façon générale, V est égal lambda divisé par T. Ça veut dire que V est égal lambda fois nu. هذا العلاقة راه شفناها ديجا. ودون لو فيد كنكتبوا أن C est égal lambda 0 divisé par T est égal lambda 0 multiplié par nu. Lambda 0 divisé par T ou lambda 0 multiplié par nu. La vitesse toujours راه بالمتر بار سكوند. دائما السرعة بالمتر بار سكوند. المتر بار سكوند. وهاد لا سيليريتي سي اللي قلنا في لو فيد راه كتساوي تقريبا 3 في 10 أس 8 متر بار سكوند. سي اون كونستون. 3 علاش كونستون؟ لحقاش راه عندنا لو ميليو كونستون ما كيتغيرش. كنهضروا على لو فيد. السرعه في لو فيد هي 3 في 10 لا بويسونس 8 متر بار سكوند. الا مشينا مثلا السرعه مثلا في لو فير غادي نلقاو مثلا 1.5 فوا 10 لا بويسونس ولا 2 فوا 10 لا بويسونس 8. 2 فوا 10 لا بويسونس 8 يعني كتكون مختلفه. سي بيان. دونك لا فيتيس دو بروباغاسيون ديبون دو ميليو. دونك هنا غادي نهضروا على لانديس دو ريفراكسيون. Autre caractéristique اللي كتزاد لينا l'indice de réfraction. هادو من بين لي كاركتيرستيك ديال لي زوند électromagnétiques. l'indice de réfraction. هذا راه كيشبه الكثافة بحال المفهوم ديال الكثافة. إلا قلنا كنقولوا الكثافة هي كنشوفوا الكتل الحجمية ديال واحد العنصر بالنسبة للكتل الحجمية ديال واحد لو ريفيرون. هنا كنشوفوا السرعة ديال واحد لوند في واحد لو ميليو بارابور السرعة ديالها في لو فيد. يعني كنقارنوا السرعات بالنسبه للو فيد. لانديس دو ريفراكسيون نوت تي ان والعلاقه ديالو هي ان est égal à C sur V. C sur V toujours. كنديروا C sur V toujours supérieur ou égal à 1 ou sans unité. Sans unité. حتى هو dépend du milieu. Dépend du milieu. Ça veut dire quoi dépend du milieu؟ يعني أن كل milieu عنده l'indice de réfraction ديالو. dépend de milieu de propagation. كيتعلق بوسط الانتشار. هذا pour l'indice de réfraction.
دونك كاين عندنا دو تيب ديال لي زوند الكترومagnétique. كاين عندنا لا لوميير مونوكروماتيك وكاين عندنا لا لوميير بوليكروماتيك. لا لوميير مونوكروماتيك، مونو يعني وحده، مونوكروماتيك. وكاين عندنا لا لوميير بوليكروماتيك. حتى هادي خصكم تكونوا عارفين شكون هو الفرق بيناتهم. Donc la lumière monochromatique, c'est une lumière comporte une seule radiation, une seule fréquence. كاين فيها غير واحد التردد واحد، كاين فيها واحد الموجة وحدة دار تردد واحد. La lumière polychromatique comporte un mélange de lumière monochromatique. فيها واحد الميلانج ديال لي ميليو ديال لي لوميير مونوكروماتيك. يعني الا كانت عندك غير واحد الضوء واحد، ما كنقصدوش به ضوء واحد زعما الضوء الابيض، راه الضوء الابيض حتى هو ضوء واحد، ولكن واش فيه غير الفريكونس وحده؟ نو، فيه بزاف ديال لي فريكونس. كيفاش كنديرو نعرفوا ان فيه بزاف ديال لي فريكونس؟ كنجيبو البريزم. دونك الا جبنا ان بريزم وعطانا غادياسيون وحده، عطانا واحد لا لوميير وحده، كنقولوا ان هاد لا لوميير هادي سي اون لوميير اللي هي مونوكروماتيك. مونوكروماتيك. دونك على سورتي دو بريزم حصلنا على لوميير وحده. ندخل مثلا عندنا لا لوميير مونوكروماتيك اللي هي روج، وخرجت عندنا اون سول غادياسيون، كنقولوا ان هاد لا لوميير اي اون لوميير مونوكروماتيك. خاصنا نفرقوها على لا لوميير بوليكروماتيك. بوليكروماتيك اللغه العربيه متعدده الالوان. دونك الا درنا نفس التجربه بواحد لا لوميير بوليكروماتيك، مثلا لا لوميير بلونش، كنحصلوا على بزاف ديال لي غادياسيون، يعني بزاف ديال الالوان. يعني كيكون عندنا لون واحد فقط، وكنحصلوا على مجموعه الوان، لون الاول، لون الثاني، الثالث، الى غير كنحصلوا على بزاف ديال لي غادياسيون. دونك هذه كتسمى سي لوميير بوليكروماتيك. لوميير بوليكروماتيك. دونك عندنا لوميير مونوكروماتيك وعندنا لا لوميير بوليكروماتيك. تري بيان. دونك هذا بالنسبه لي كاركتيرستيك ديال لي زوند. دابا نديرو ليتود ديال الفينومين دو ديفراكسيون. نرجعوا للفينومين دو ديفراكسيون. Phénomène de diffraction. دونك بالنسبه للفينومين دو ديفراكسيون خصنا نعرفوا نخرجوا هذوك العلاقات اللي عندنا. اذا طونجونت تيتا on a tangente تيتا est égal. الا رجعنا لهذا الشكل اللي عندنا هنايا، طونجونت ديال تيتا راه هو المقابل على المحاذي. المقابل هو ال سور 2. دابا عاد نديرو سالوا ال سور 2، هو هاد البلاصه هادي هي المنتصف فقط، هي ال سور 2 ديفيزي باغ دي. ال سور 2 ديفيزي باغ دي اللي كتعطينا هي ال سور 2 دي. العلاقه اللي كتربط تيتا مع لامدا مع ا هي علاقه خصنا نكونوا حافظينها، هي تيتا ايتيغال لامدا ديفيزي باغ ا. تيتا ايتيغال لامدا divisé par A. Dans l'approximation des petits angles، يعني في التقريب ديال الزاوية الصغيرة، سي تيتا tend vers 0 radian. Cela implique que tangente θ est égale à peu près θ. Cela implique عاوتاني أن lambda sur A est égal à L sur 2D. وكتشوف شنو مطلوب منك، واش طالبين لك لامدا، واش طالبين لك دي، واش طالبين لك ال، واش طالبين لك ا، يعني على حساب شنو عندنا. دونك هنا مزيان تعرف واحد القضيه مزيان تكونوا معرفينها، هو ان كاين تناسب مباشر بين ال ولامدا، كاين تناسب مباشر بين دي و ا، وكاين تناسب عكسي بين ال و ا، وتناسب مباشر بين ال وواحد على ا. هذولا كينفعونا بزاف. يعني الا درنا واحد التجربه الاولى ودرنا التجربه الثانيه، كانت عندنا في الاول ال 1 في التجربه الاولى عطاتنا واحد لا لارجور، او لا بالنسبه لهنا عطاتنا واحد على ا، واحد على ا 1. متفقين؟ درنا واحد القطر اللي هو ا 1 ديال لا فونت
عندنا لا لارجور ديالها هي A1 عطاتنا لا لارجور دو لا تاش سونترال هي L1 بدلنا هذيك A1 درنا بلاصتها A2 غادي يعطينا L2 باسكو يقدر شي مرة يقول لك اون ملتيبلي باغ 2 اون ديفيز باغ 2 الى غير ذلك. خصك تكون عارف هذه العلاقه ديال التناسب ولا تطبقي هذه العلاقه راه بحال بحال، غير هذه كتبان لي انا اسرع. هذه الحاله رقم واحد. الحاله رقم جوج هو نقدروا مثلا نديروا نبدلوا ا مثلا و دي، نشوفوا ا مع دي او لا لاندا مع دي مع الى غير ذلك. اذا انت خصك تكون عارف ان كاين هنالك تناسب. لا ماشي ضروري. ملي نبغيو نطبقوا هذيك العلاقه ديال الطونجونت ماشي ضروري ترسم لا فيغور، ماشي ضروري. تقدر تكتب مثلا طونجونت تيتا ايكال ال سور دو دي مباشره، ولكن دائما ملي غتبغي تطبق هذاك العلاقه راه انت خصك هي تخرجها صحيحه، راه غادي يكون عاطيك هو الشكل، غادي يكون عاطيك الشكل. سينو الا ما عطاكش الشكل خصك ترسمو غير في الوسط، ماشي ضروري ترسمو في الورقه، لحقاش الهدف هو ان خصك تلقى العلاقه اللي بغاو هما. بحال مثلا ديمونطري لا ريلاسيون انتر ال اي لاندا، ديمونطري لا ريلاسيون انتر دي اي لاندا، اكسبريمي ال اون فونكسيون دو لاندا انسي دو سويت. دونك خصك تكون عارفها. لاندا 1 وعطاتنا واحد لاطاج سونترال اللي هي ال 1 وبدلناها درنا ال 2 تعطينا واحد لاطاج سونترال دو لارجور ال 2. دابا شكون هو الفرق بين هنا وهنا؟ علاش ما درناش هنايا ال 1 A1 ما درناش ال 2 A2 ودرنا ال 1 1 سور A1 ودرنا ال 2 1 سور A2؟ لحقاش الا شفتي هذه العلاقه هذه راه ال كاينه الفوق و A كاينه لتحت، ولكن بالنسبه للاندا مع ال بجوج كاينين الفوق، يعني كاين تناسب مباشر، ولكن هنا كاين تناسب عكسي. اذا هاد العلاقتين مهمتين كينفعوني بزاف باش حيت نبغي نخرج بالزربه العلاقه، يعني باش ما نتعطلش. راه يمكن بطبيعه الحال ندير ان ال 1 سور 2 دي كيساوي لاندا 1 سور ا متفقين، وندير مثلا ان ال 2 سور 2 دي كيساوي لاندا 2 سور ونخرج بشوي حتى نلقاه. ولكن باش نربح الوقت نبقى ندير علاقه التناسب اللي خصني نكون ضابطه.